بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. توجور مركز توم اند جيري فاميلي بريس يحيي زبائنه الكرام. مرحبا بكم لي زابوني تاعنا، مرحبا، نتمنى لكم كل خير ان شاء الله. رانا متواجدين حي طريزمي البوليده. اليوم راح ندير لكم فيديو شويه طويله، معناتها دومونديتو بزاف تروسو بيبي ليزارتيك بيبي تشوفوهم في ان فيديو. الله غالب سامحونا بزاف، حتى دوك بصبنا شويه وقت باش ناكسيديو ايطاج سوسول لي سبيسيالمون ارتيكل بور بيبي يتروسو بيبي. تابعونا في هذا الفيديو، تابعونا حتى الاخر، ديروا ابوني، بارطاجي ماكسيموم. تروسو بيبي راهو ديسپونيبل تو لي زارتيكل. نبداو على بركة الله. بسم الله. رانا متواجدين حي طريزمي، نهبطو نيفو سوسول. كيف وزيان تعالي تعرف الله كاستمك. بسم الله. رانا هابطين نيفو سوسول نديكوفريو اليوم لا كوليكسيون كاع اللي راهي ديسپونيبل بور ارتيك بيبي نوفوني اي سي زاكسيسوار. نبداوكم بهاد دي زارتيك هادو سدي كيما هاد الموديل مطلع انكليني اونتي ريفلو هادية بور بيبي، معناتها مام كي تكسل فيها بيبي تجي مانكلينيا هادي بيها روبوستا تاعها باش ما يتقلب لكمش وباش ما يديرش الروتور حاشاكم تاع الغيا. عندنا البرمي موديل راهو ديسپونيبل سو توت لي كولور غارسون فيات. عندنا الدوزيام كوليكسيون هادي دخلت اليوم، هذا ستاني دونج تاع بيبي، معناتها جور مطلع جور يجيون دو بياس، لي دونج جور مطلع يجيون دو بياس بلوريات تاعو، فيه غارسون فيات ويجي خشين هنا في لي كوتي، معناتها امام البيبي تاعكم ما يتقلبش. ومخدوم بالدي 30، هذا مخدوم بالدي 30، معناتها بلا ماتيور تاع يخدموا بها مطلع اورتوبيديك. عندنا لو تروازيام موديل كيف ني دونج نوفوني غارسون افياتي، فيه توجور دو بياس بلوريات تاعو، مخدوم توجور بالدي 30، معناتها يجي سير 4 كولور غارسون فيات راهم ديسپونيبل. لي بينوا شفتوهم البارح فيهم لي موديل. اليوم دخل هذا كوسان الماتيرنيتي ملتي ريلاكس، معناتها بوزيسيونمون تاع البيبي اون بلان اليتمون، هذا راهو ديسپونيبل غارسون اي في. متواجد في السوسول. نهبطو نبداو. بسم الله ما شاء الله. لي صاك بيبي مامون راهم ديسپونيبل بيهم بلي صاكودو، دوك نشوفوهم كاع. عندنا دخل هذا سياج بيبي اوطو، دخل اليوم فيه سير 3 كولور ويتستعمل شغل لوندو، معناتها تقدر ترفدو ديبلاسي بيه، تقدر تفيكسيه في لوطوموبيل ديالك. راهو ديسپونيبل سير اون كولور ميكس باج بالنوار، فيه نوار بالروز بور في، وفيه البلو روا بالنوار. هذا راهو ديسپونيبل. يساكودو راهم كاينين كاع نيت. نروحو وين نروحو معناتها لي زونسومبل سوا فيات غاسون من نوفوني حتى العامين في النيفو سوسول بيبي راهم ديسپونيبل. عندنا هادي بالونسوار ميوزيكال فيبروز، هادي تفيبري ميوزيكال بالونسوار غارسون فيات راهي ديسپونيبل توجور. لي زونسومبل بور بيبي كاين لي بودي سون مونج دو مي مونج لون. عندنا البوسات كيف راهي ديسپونيبل. لي كوفرتور بور كادو راهم ديسپونيبل. لي صاك بيبي مامون كاين من 1 بياس جوسكا 5 بياس، كاين 1 بياس 2 بياس 3 بياس 4 بياس، كاين 5 بياس. دوزيام موديل تاع بوسات راهو ديسپونيبل. لي صاك بيبي مامون هنا ديسپونيبل. دخل لوندو هذا جديد، هذا يروح كادو شباب، دخل اليوم. هذا راهو ان بري سامبوليك، راهو يدير 125,000. هاوليك في 5 كولور. كان يدخل فوتاي بيبي، هاوليك به بلي كولور تاعو،
دوكا راح نشوفو لي كولور تاعو. فيه البلو، فيه الباش، فيه المارون، فيه الروز. هذا فوتج بيبي كيف مخدوم بالديطرونت اورطوبيديك. هاوليك كيما راكم تشوفوا فيه راهو ديسپونيبل. لي زارتيك بيبي دوك راهو نوفوني. عندنا كونغورو راهو ديسپونيبل توجور. هادو مطلة ميزيكال. هاوليك هادو مطلة ميزيكال. بداكم كاين لوندو شيكو، كاين في الاوردينار كيما تحبو. لي كونغورو كيف راهم قاع ديسپونيبل بيهم لي غام تاعهم و لي كولور. كاين الاوردينار و كاين شيكو، كل واحد ومقدورو. لي درا بيبي توجور رانا في سوسول، مركز تجاري طومانجيري فاميلي بريس البوليدة نفكروكم. لي درا بيبي اون دو بياس اون برودي في السامبل اون سيرفيات، كاين قاع لاكام تاعهم راهي قاع ديسپونيبل، سوا في الكوطون سوا لي جي برودي. كاين لي جي تي سي سيرفيات، كاين لي جي تي سي كوطون راهم ديسپونيبل. لي زوريات تاع لاليتمون ديسپونيبل توجور. لي بتي زارتيكل عندنا لي بتي بونتي هادوما بلي ديباردور تاعهم بور بيبي من نوفوني جيسكا 2 ans. كاين لي غون في الشهر راهي ديسپونيبل بون طوالات. واش لالا صافا شابه هاكي مليحه لاباس؟ واش بيكي شويه هاكي مريضه بالشفا عليك؟ ما كي تقصري كي تمسخري بيا راهم سمعوا قايتك. عندنا مسلمين عليك لما يشوفوا في لا فيديو. الكون طوالات لي بوني لي سيرفيات المشايط راكم تشوفوا فيهم ديسپونيبل. لي سيرفيات بتي موديل، غران موديل، مويا موديل. لي بونتي لي با بيبي راهم توجور اكيد ضحكي هكداك. لي بتي ديباردور، لي سورتي دو بان، بلان دو تريك معناتها بالك لوبينا بزاف عفايس ما شفناهمش. لي بوتي لي بودي سون مونش دو ميمونش موش دي باك تاع 5 بياس. عندنا لي باك هكدا 5 بياس، كاين 8 بياس. لي غرونوير تاع تروسو، كاين لي غرونوير تاع الكوطون. لي كوفري بور كادو ولا بور تروسو تمشي الحالة. كاين 8 بياس، كاين 5 بياس غارسون فيات، كاين 7 بياس. هامليك دي طري بون موديل. عندنا هذا كيف تروسو الشباب ولا دو تريك. نكملولكم لي زونسومبل في البيبي في صالوبات 2 بياس 3 بياس بالبيري تاعهم راهم ديسپونيبل. عندنا لونسومبل هذا راهم ريميزي 1000 دينار زاد خلاص عاود دخل. هذا فيه من عام 4 سنين. كان هادو 6 موا لي صالوبات راهم ديسپونيبل. لي زونسومبل لي صاك بيبي مامون 5 بياس 4 بياس 3 بياس قاع ديسپونيبل كيما راكم تشوفوا فيهم. نروح نوريكم شاري بودي. لي بودي اباس معناتها عندنا في البروتال غارسون هادو فيات في البروتال. كاين خدوم سون مونش لي باربوتاز توجور في الكارتيرز قاع في الكارتيرز راهم ديسپونيبل فيهم اللاجم 3 موا جيسكا 24 موا 36 موا. غرونوير كوطون تاع 50000 راهي ديسپونيبل. بودي مونشلون كيف بودي راهو قاع 25 سوا بروتال سون مونش دمي مونشلون راهو قاع 250 دينار قاع 25. هذا قاع مونشلون كوم تسدهم قاع في لي غام بلان دو تريك. خاوتنا لازم تفضلوا عندنا المركز وتشوفوا لي زارتي قاع ليهم ديسپونيبل. لي بودي هادو قاع دو ميمونش هاي لاكام تاعهم. سامحونا ولا الفيديو معناتها شويه ضيق الله غالب معناتها الوقت رانا نسرقوه. لي غرونوير كاين 45000 كاين 50000. لي باربوتاز كيف
كارترز هاملين كاع في الكارترز، حاجة كاع ديستيني لوروب. زيد لي سيرفيات بور بيبي بور اونفون، كاين هادوما لي لافات بور بان بور بيبي، دخلو كيف اليوم راهم يديرو 200 دينار غارسون فيات، هاهم راهم ديسبونيبل في السوسول. لي بوكسور كاع لانجري تاع البيبي، هادوما لي زالاز حوشت عليهم بزاف اليوم راهم ديسبونيبل. لي زالاز ابارتير من 20 ميل، هادو لي زالاز كاع امبيرميابل تاع كي تبدل البيبي تاعك اون كا ديرجونس، هذا كاع امبيرميابل كاع راهم ديسبونيبل كاع ديمونسيون كبيرة. هذاك لماذا يدير 20 ميل. كاين يجي اون دو بياس يدير 45,000، كاين يجي دوبلي، كاين اللي يجي اون بياس. عندنا هادو لي زالاز كيف هادو لي زالاز فيهم كيما نقولو بيهم بلوريات تاعهم. كاين خاوتنا الفراش ديسبونيبل كاع نيت، لي كوات لي نيدونج هاملك، لي نيدونج لي كوات كلش راهو متوفر. معناتها باش نبداو نبريوكم ديطاي صبروا علينا برك شويه وقت، نعطوكم كلش ديطاي. درنا لكم بتيت فيديو دومونتيتونا بزاف لي كومونتير، حبيتو تشوفوا لي زارتيك بور بيبي رانا معاكم. كاين دي بتي بونتي، كاين لي با، كاين دي بتي بونطالون نوفوني جوسكا 18 موا هاوليك في الديزني. كيما هذا بور فيات حاجه في الشباب. راهم هادو كاع لي زارتيك سيبوهم في السوسه. هكذا الزبائن تاعنا سمحوا لنا برك درنا لكم فيديو شويه طويله. نتمنى لكم كل خير، نتلاقاو ساعه الخير. سلام.